Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. هتلر en personne. هذا الشعب راهو دايرني تمسخير في العالم، دايرني في اليوتيوب وفي الفيسبوك. نقول لكم حاجة، لازم ندخل هذا الشعب، ندخل له في قلب الحبة، في قلب البلاد. اعطيني باش نشوف البعيد. حبشارك هم غوفن. والله ما درتو كاع، ما درت والو انايا. اسئلة واعرة. واش راكم ديروا؟ copiage كاش السؤال واعر الشيخ سيدي. الشيخ ولا غير واعر، ولا غير واعر. وانا شو شكون لو فاهم؟ تاك فاهم. اتعاون مع صحابك وبشويه، ما ديروش فوضى برك. عندي سؤال. اصبر. شوية. هم يغشوا في التربية الاسلامية. هذا شعب. d'accord. هيا بسلامه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. طوموبيل واجدة؟ طوموبيل؟ طوموبيل ماشي دركا، انا غلقت رمضان. غدوه راح نقلبها قلب اللوز زلابيه. بصح عندي سمانه ملي حطيتها لك. الله يسهل، غدوه رمضان ما تفهمش. وين توجد؟ مور العيد روح. mécanicien هبط الكراج وبدا يبيع القلب اللوز زلابيه نهار رمضان. هذا الشعب هذا. السلام عليكم، شراكم لاباس؟ واش بيك صاحبي؟ تضحك معايا؟ تضحك عليا؟ قلت لك واش راك لاباس خويا؟ تضحك عليا؟ تعرفني؟ والله العظيم باش نضحك عليك خويا. اسمع بالك بك تضحك عليا، بك تضحك عليا. اي والله الله يهديك خويا. الله يهديني مهبول انايا، بك تضحك عليا. راح لي. واش بيكم؟ حبشاكم غوفن. واحد قال لواحد صباح الخير، الاخر تحكم معاه اتوسوس. شعب موسوس، شعب مدبرس. اسمع، عاود لي الماتش. انا نعاود لك الماتش. عاود لي الماتش بيت جيفو، عاود لي الماتش. كيف نعاود لك الماتش؟ العب. اسمع، قاليزي روحك ولا خليني نقاليزي انا بو برونوغاسيون. الا انت راجل. هيا روح قاليزي. زوج يلعبوا في البلاي، قال له خليني نقاليزي باش يلعبوا prolongation. هذا الشعب هذا. لازمنا شوية لقدام نجوز اشيني. وين يدنا انت كنت تضرب مع منا؟ وين يدنا صاحبي؟ شوف يا معمره من صاحبي، عينك ما تلاش روح صاحبي. بلايسكم اصبر، حاجة خالص تايو حاجة. واش نخلص؟ انا نهضر معاك خويا، انا لاصق فيا تايو، انا نهضر معاك خالص تايو. انا خالص الحاجة دوكا كيف l'affaire. انا في البوطه تاع السرد ماشي طرولي هذا. ديروا عفسه شحال صاحبي، انا لاصق فيا. مانيش لاصق فيك خويا، مانيش ديروا عفسه من بعد نهضروا انا وياك. معليش avancer l'arrière تتريقل، هذا ما كان. طلع الريسيفر في ال car قال لهم avancez l'arrière. هذا شعب. عنديش les unités انا باش نعيط له، ما عنديش. عيط له appelle-moi s'il te plaît بالك يعاود. appelle-moi s'il te plaît. وين عندي les unités انايا؟ انا الله يسهل عليه، دوك نبعث له فليكسيلي وخلاص. الله يسهل. او déjà راه فليكسيلي s'il te plaît. واحد الزوج قصارين، الاخر بعث له flexez-moi والاخر appelez-moi. هذا الشعب هذا. ما ننجمش نحتل هذا الشعب اللي يدير كاع هذا الشيء، ما ننجملوش. واش بيه؟ لازم تكون sérieux، راك مع هتلر en personne. حف شعرك ام غوفن. جد لازم ندخلوا لهذا الشعب، لازم نخطوا لهم مليح. زعيم دوكا كيف نديرو؟ نوجدوا لهم les chars، نوجدوا لهم دافع. لازم ندخلوا من كل جهة، ندخلوا من بر جو زر حجر من كل شيء، فهمتوا؟ وقبل ما ندخلوا لازم تحف شعرك انت، sinon ما تجيش معايا. ام غوفن شعرك ام غوفن. فطرنا به قبل ما يتعشى بينا شيخ. ايوا قالوا هيك.